السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله يا ربي تكونوا بالف خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ودائما من عند اواني شعيب المدينه. فيديو رائع صراحه، جاب des articles رائعين. كيف كتشوفوا البنات، جاب هاد الطبيلات هادو ثلاثة. صراحة هادو ما عرفتش الثمن ديالهم شحال حيت ما سولتش، ولكن صراحة راهم رائعين. كاينه الصغيرة، متوسطه وكبيره شوية. كيف كتشوفوا جاب غير في هذا اللون هو اللي كاين. كاين هاد الطباصل 3 ب70 درهم كيف كتشوفوا، ممكن تاخدي منهم service كامل، يعني 3 ب70 درهم. فيهم 3 ديال design ديال الالوان كاين في هادو كيف كتشوفوا. صراحة عجبوني هادو، زوينين بزاف. اليوم اواني شعيب كان صراحة داير des promos خطيرين في الطباصل زوينين. 3 ب70 درهم هادو. كاين هذا ب35 درهم، وكاين الاخر اللي صار منه شوية ب30 درهم. الصراحة حتى هما زوينين، الشكل ديالهم زوين، عجبوني بزاف هادو خطيرين. 30 درهم و35 درهم للواحد. هادو حتى هما 3 ب70 درهم. كيف كتشوفوا حتى هما زوينين. هذا 35 درهم كبير شوية. كاين هاد البلاطوات دايرين 35 درهم. هادو ما فيهمش الاشكال بزاف، غالبا فيهم غير هادو بزاف، فيهم هاد الشكل. الثمن ديالهم 35 درهم، راه كبارين شوية ماشي صغار. كاينين هاد الزليفات هادو اللي دايرين 4 ب20 درهم، 4 ب20 درهم هادو. كاين هادو اللي في هاد الشكل هادو. كاينه هاد الفراقه حتى هي دايرة 30 درهم. وكاين هاد الشكل الاخر دايرة الزليفات حتى هما 4 ب20 درهم. أربعة ب20 درهم. صراحة اواني شعيب دائما كيصدمنا بال solde اللي كيدير في الماعن. ما نقولش لكم اليوم المحل كيفاش كان. هادو 70 درهم جوج مقيلات مع spatula ديالهم ديال البغرير و les crêpes وداكشي، جوج ب70 درهم. كاينه هادي حتى هي دايرة 70 درهم. هاد الطبيقه كنديروا فيها الخبز، نديروا فيها حتى هي ب70 درهم الوحدة. هاد الكيسان هادو 80 درهم. هاد المرة جا فيهم هاد الشكل هذا، صراحة زوينين حتى هما الكيسان عجبوني. هاد الشكل هذا حتى هو 80 درهم. كاين هذا ديال 36 قطعه، pack ديال 36 قطعه داير 800 درهم. 16,000 ريال. فيه سوبيرا بزلاف الطباصل بالاشكال والاحجام ديالهم، يعني service كامل. 36 قطعه، الثمن ديالها 800 درهم، 16,000 ريال. صراحة انا ما صورتش المحل كامل، صورت غير الجديد لاواني الشعيب. اليوم ما نقولش لكم المحل كيفاش كان. هادو حتى هما عجبوني البنات، هاد 36 قطعه ب 16,000 ريال زوين. كاين هادو الثمن ديالهم 70 درهم، هاد الشبيكات ديال الخبز. كاين هادو النحاسيين دايرين 70 درهم، وكاين هادو اللي بال doré دايرين 80 درهم. هانتوما كيف كتشوفوا هادو الشبيكات ديال الخبز. حتى هما زوينين يتحطوا فوق الطبلة انيقين. النحاسيين 70 وال doré 80 درهم. كاينين هادو اللي دايرين جوج ب50 درهم. هادو هما جوج ب50 درهم. كاينين هاد الطويجنات هادو اللي دايرين 20 درهم البياسه، 20 درهم الوحدة. وكاين اللي كبر منهم داير 40 درهم، كبير شوية الثمن ديالو 40 درهم. هادو الثمن ديالهم 20 درهم الواحد. كاينين هاد الطبيصلات هادو اللي طوالين داير لهم 3 ب20 درهم، كيف كتشوفوا 3 ب20 درهم، زوينين الصراحة، 3 ب20 درهم. كاين هاد الشكل، كاينه هاد الفراقه دايرة 80 درهم كيف كتشوفوا. هاد الزليفات دايرين وقيله 10 ب60 درهم، 10 زليفات 60 درهم هادو. هادو الكيسان جداد من الجديد اللي جاب اواني شعيب، داير 100 درهم هادو دايرين كيف كتشوفوا 100 درهم. صراحة حتى هما زوينين، فيهم هادو اللي بال doré، فيهم هادو اللي فيهم الالوان، هادو argenté، هادو ملونين، هادو simple، وكاينين هادو اللي بال doré simple وفيهم هذيك بال doré. الثمن ديالهم 100 درهم. كاينين هاد البلاطوات الثمن ديالهم جوج ب70 درهم. كاينين هادو البلاطوات تا هما 3 ب70 درهم. هادو فيهم les designs بزاف، فيهم بزاف ديال الالوان والاشكال. الثمن ديالهم 100 درهم. كاين هاد البلاطو هذا اللي مخرم بهذا الشكل ولكن فيه الزاجه، والثمن ديالو 80 درهم. هذا الثمن ديالو 80 درهم. صراحة زوين الشكل ديالو. كاينين هادو الثمن ديالهم 15 درهم للبياسه، فراقات ديال بلاستيك. بهذيك اليد ديالهم، الثمن ديالهم 15 درهم. هادو حتى هما الواحد 15 درهم بياسه بهادوك اليديدات ديالهم، ممكن تركبيهم.